السلام عليكم. منين تكوني راجعه من عند الطبيب ديال السنان، محيده واحد الضرسه ولا واحد السنه، فمك كيوجعك، غادي تجي للدار، غادي تاخدي واحد 7 ديال القرنفلات، تاخدي شوية ديال الشاي الاخضر، غادي تحطيهم في واحد الطويصه وغادي تكبي عليهم الماء طايب المغلى، غادي تخليهم واحد شي شوية ديال الوقت وغادي تصفيهم وغتبقاي تشلي بيهم 3 المرات في اليوم. ديريها واحد يومين 3 ايام، غادي تحسي ب la gencive تجمعات وما غاديش يبقى عندك الالم. ومن الاحسن تكون عندك دائما هاد القريعه ديال القرنفل في الدار، راه مزيان بزاف الحاجات، مزيان للمعدة، مزيان للدراس، مزيان لكل شيء. وهاد الماء اذا جات على خاطرك بغيتي ديري فيه واحد رشيشه ديال المليحه باش واخا يبقى عندك ديك 3 ايام ما غادي لا يخسر لا والو. المهم هاد الوصفة هادي راه efficace la gencive، نتمنى ان شاء الله تروقكم. تحياتي لكم.